السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بحضراتكم مع قناتكم قناة الطبخ المصري. النهاردة هنعمل وصفة طبية سهلة وسريعة للي بيعاني من الكحة والسعال. في 3 أيام أو يومين إن شاء الله هينتهي موضوع السعال سواء للكبار أو الصغار. وصفة سهلة جدا ومتجربة. متنسوش تعملوا لايك للفيديو واشتراك في القناة، ونبدأ على طول. مكونات الوصفة وتحضيرها: مكونات الوصفة عبارة عن نص برتقانية، معلقة جنزبيل، وممكن تستبدلوه لو عندكم جنزبيل اللي هو القطع، وكوباية مية دافية، وعسل نحل. دي المكونات كلها النهاردة. هنبدأ في الوصفة على طول. على النار هجيب حلة وأحط المية الدافية، وأحط البرتقانية كده بالشكل ده، وأحط الجنزبيل وأغطيهم عشان يغلوا، عشان يطلعوا الفوائد بتاعتها كلها بتاعت البرتقال والجنزبيل. بالشكل ده. وهنا أول ما غلى عشان نطلع كل الفوائد اللي فيه. مياخدش أكتر من 5 دقايق بس. وبعد كده هجيب أي مصفى وأصفي الخليط ده، وأحطه في الكوباية. هوري حضراتكم. أنا هنا صفيت الخليط كله، ودلوقتي هحطله العسل زي ما تحبوا، معلقة أو معلقة ونص زي ما تحبوا. نقلبهم. وبألف صحة وعافية. متنسوش تعملوا لايك للفيديو واشتراك في القناة لو أول مرة تشوفنا، وبشكر حضراتكم على المشاهدة، والسلام عليكم ورحمة الله.